باش نعيط لك راهو اسماء. لا، ما تعيطليش. Si. Vas-y, hein. عسلامة. عسلامة. Alors جينا الصباح نلقاو العباد الكل هارجه في ال service، les seniors، les résidents، les internes، العباد الكل حاطه bande rouge. احنا قسم انعاش، donc ما نجموش نضربوا كيما بقية الزملاء، معناتها يلزمنا نكونوا ديما موجودين ونخدموا في المرضى ونقوموا بواجبنا، على خاطر احنا الهدف نتاعنا نعاش. توا ثما ناس قاعدة تسمع فينا والا لا، mais bon، حبينا نعبروا على السخط نتاعنا على برشا حاجات، على برشا حاجات. Bon، الحمد لله على زميلتنا واختنا الصغيرة اللي خرجت من ال garde à vue، mais ما احناش فرحانين راهو معناتها برشا. كيفاش خرجت sous caution؟ كيفاش خرجت sous caution، معناتها 600 دينار. ما فهمتش علاش، انا تقولش عليها ارهابية ولا هاربه ولا شنو اللي باش يصير لها. Elle n'aurait pas dû être arrêtée déjà، mais هذيك déjà عبرنا عليه قبل. Mais راهي مش معناتها وفات الحكايه، عندها قضية طفله قتل عمد، قتل عمد. تزوير وثائق. وتزوير وثائق، ومعناتها معرضه المعرضه على الاقل خطر كبير ياسر، على الاقل 20 سنة ولا مع ال risque gros. معناتها ما نعرفش العباد فايقين ولا مش فايقين، donc ما عادش نجموا نخدموا احنا معناتها بصراحة في الظروف هذه. واحد يحس روحه ما هوش في sécurité بالكل. معناتها تصور روحك انت شاده garde عايده. اي. غدوه الصباح بعد ال garde يجيو يهزوك البوليسيه. اي، يجيو يوقفوك على خاطر البو يمشي يشكي يقول انا يظهر لي راهو ما ماتش. العباد تبدا تتبلع عليك pour un X. Pour un Y. معناتها كيفاش تنجم تخدم انت بالطريقة هذه؟ فهمونا، معناتها العباد الكل راهي على اعصابها ومنرفزه، معناتها شنو اللي تحبوا نعملوه؟ كيفاه حتى décision thérapeutique نقعدوا نتناقشوا فيها 10 سنين توا على خاطر شنو؟ معناتها كيف ما عادش تنجم تعطي راهو ما تنجمش تخدم بالطريقة هذه. لازم tout simplement العباد تولي تصحح على كل شيء، على كل شيء. على دواء، على acte، على transfusion، على كل شيء، كل دقيقة واحنا لازمنا العباد تصحح avec un consentement éclairé، وكان ولده مات ولا حاجة يتحمل مسؤوليته معناتها. وفي l'urgence ما نعرفش est-ce que توا ولاو seniorisés والا لا، mais انا نعاود نقول ال message هذايا: الاطباء الصغار الكل، ما عادش تشوفوا حتى مريض وحدكم، يلزم ديما un senior معاكم، على خاطر الوضعية ولات كارثيه، معناتها فوضى، فوضى totale في البلاد. تنجم انت توا تشوف وحدك صغير تقول لاباس. Je m'adresse aux internes qui sont là aux urgences maintenant، اللي هما في قسم الاستعجالي، تنجم انت تشوف صغير ويظهر لك لاباس وتبعثه يروح للدار، وبعد 4 سوايع يرجع، ولا قدر الله تكون الحالة نتاعو مش لاباس، البو ينجم يمشي لمركز الشرطة اللي à côté او في باب سعدون، في باب سويقه، يشكي بيك، يجيو يهزوك ويوقفوك يطيشوك في الحبس وترسينا معناتها كما العاده، معناتها نعملوا لكم قاوق، ومش معناتها خرجتوا من القضيه. تتبلعوا في قضيه، تتبلعوا في قضية ما يشوفات. راهي حكاية ال résidente et c'est ce qui nous énerve. احنا يلزم les charges تسقط ضدها، قالوا قتل عمد، قالوا تخلويض، قالوا زماره، وهو اقرا واحنا خرجنا حتى les consensus معناتها américains، international، اللي تحب انت الكل. هي عملت اكثر من واجبها اصلا الطبيبة هذيا، الدكتورة بوزيري، زميلتنا، اللي أول مرة نراها أنا في الحالة العصبية هذه الكل، قعدت معناتها عملت أكثر من واجبها. احنا أساتذة مبرزين في طب الإنعاش ما نجموش نعملوا أكثر منها وما نجموش نعملوا خير منها، ورانا مش عجب وقفنا قبل في 10 دقائق. معناتها أنا à 10 minutes أنا يتولد لي صغير قلبه ساكت ما يتنفسش، نعمل الانعاش اللي يلزمني نعمله، بعد 5 دقائق باقي قلبه صفر وما يتنفسش، نعطي اللي عملته هي الكل، mais au bout de 10 minutes اذا كان باقي دقات القلب نتاعو ضعيفة ما عندي ما نعمل له، نقف غادي انا. هي مشيت حتى ل 20 دقيقة اصلا، شنو هو اللي باش تخرج منه؟ تخرج منه. باش تخرج منه؟ معناتها حتى كان بعد 20 دقيقه، هي ظهر لها قعدت ساعة ونص وهي تعمل في حاجات خياليه، معناتها مش تخرج منه، مش تخرج منه انسان معاق à vie، معناتها ما عنده حتى شيء، rien. ما يراش وما يسمعش وما يتحركش. ومشلول واللي تحب انت الكل. هذا كان عاش معناتها. اذا كان عاش بعد 24 heures. كان عاش بعد 24 heures. هاي معناتها احنا طبيا الشيء هذا الحقيقة وقف لنا مخنا، راهو انه حاجة كيما هكايا، طبيبه صغيرة تتوقف، تقعد 48 ساعة في الحبس وتخرج والعباد فرحانين فرحانين. احنا زاد راهو فرحانين فرحانين اللي خرجت، خاطر مهزله كبيره، mais quand même عندها قضيه، تدبست في قضية نتاع قتل عمد. هذايا راهو غورة، وكل واحد يحكي وكل واحد يفتي على روحه. ما عادش نجمو نخدمو احنا راهو بالطريقة هذه، ما عادش فما خدمة معناتها بالكل. C'est désolant. معناتها on est dégoûté dégoûté. ما نعرفش اسماء تحب معناها تعبر على الاستياء نتاعك. مستاء ياسر. تنجم هي اسماء مستاء برشا، مش ندور لكم déjà تشوفوها. Voilà، هي اسماء بوزيري. اسماء، تنجم تعبر على الاستياء نتاعك راهو. Je suis en colère et malheureuse. En même temps, c'est un sentiment ما نجمش نوصفه لكم. معناتها انت حزينة برشا ومنرفزه برشا. معناتها احنا مستائين على الاخر، فهمت؟ مستائين على الاخر، معناتها pratiquement الواحد مش معقول راهو. قالت لك عديت ليلة كاملة ولا نحل في les consensus ونقرا وما نعرف شنو، تي presque نبكي احنا، presque معناتها بكاء. C'est اختصاصنا احنا وطبة الانعاش نتاع الرضيع، c'est dramatique dramatique. مستائين على الاخر زادا، مستائين على كل شيء، على الاوضاع، وعنا قداش احنا نحكيو عليها. On peut plus راهو travailler هكا، وضع الصحة كارثي، يلزم عملية اصلاح. واسمعونا احنا زاده، نعرف sur les plateaux télé تجيبوا les représentants، ونشكر بالمناسبة دكتور دعاجي اللي يعطيه الصحه، معناتها دافع على ال résidente اللي قال كيما بنتي، معناتها يعطي الصحه، دافع علينا بالكدا. واحنا نفتخروا اللي عندنا رئيس معناتها نتاع الجمعية نتاعنا يتكلم على الطب بالطريقة هذيا، وحبينا زادا نساندوه ونعبروا على صوتنا. بالنسبة للعماده اللي حكيت على المشروع، نقول له زادا بالمناسبة هذيا ماذا بيا يقرا المشروع بالكدا، خاطر المشروع هذا عملناه essentiellement للدفاع على المواطن وعلى حقوق المواطن. معناتها رانا نخمو فيه احنا، المواطن نخمو فيه اكثر منكم انتوما. يا اخي احنا من مصلحتنا المواطن الذرت، ما نبطلوها الخدمة هذيا. وكي تقراو المشروع ان شاء الله كي يخرج، اول ابواب نتاعو هي حقوق المريض، خاطر بالحق c'est pas normal المريض كي تصير له مشكلة حتى حد لا يفسر له. صحيح ثم مشكل في التفسير، souvent من نقص الوقت و souvent من نقص الثقافه، هذا الكل لازم يتصلح. وزاد ما ديما احنا غالطين. ديما احنا غالطين، ديما احنا غالطين. مش علينا احنا، مشينا ما قرينا كل العوام هذوكم الكل وتدبكنا على ايامنا باش نقرا ونعملوا كل التضحيات هذيك الكل، احنا هذاك الكل باش من بعد نمشيو نتشمتوا في العباد. Normal معناتها العباد تخمم هكا. في ساعات توصل انت تغطس في مريض، quel que soit ال germe اللي عنده، البكتيريا اللي عندها، تغطس فيه وتعرف اللي انت تحط في حياتك en danger وتنجم تêtre contaminé، اما معناتها تعرض حياتك انت للخطر. انا dernièrement عرضت حياتي للخطر. اخر حاجة تخمم فيها هي روحك وهي دارك وهي صغارك وهي دنيتك الكل، على خاطر انت الهدف نتاعك اللي انت باش تمنع المريض من الموت. من بعد يجيو معناتها il la traite هي قوش عليها معناتها واحدة مريضه نفسانيا، psychopathe، عامله pédiatrie، معناتها عامله طب الاطفال، باش شنو؟ علاش تمشي تقتل الصغار؟ معناتها normal normal العباد تخمم هكا، معناها شيء معناتها au-delà du réel. شيء يبكي، شيء يبكي carrément، شيء يبكي. حتى الطب الصغار نتاعنا راهم ils sont révoltés، ما نجمش نقعد نصور مع الناس الكل انا. Dégoûtés العباد الكل. توا discours نتاع الناس الكل، ال résidents، les internes، الهدف نتاعنا نكملوا ال thèse نتاعنا ونمشيو مع هالبلاد اللي elle n'arrête pas de nous accuser. نمشي من البلاد، معناتها dans quelques années كي باش يمشيو في ال retraite الطب الكبار، راكم مش تلقاو حد حط في السبيطار باش يداويكم. Voilà.